السلام عليكم الدراري. اليوم غادي نتعلموا كيفاش نقدروا نبرمجوا كالكولاتريس بسيطه. المرحله الاولى كنخدموا الفيجوال بازيك ديالنا، من بعد كنختاروا اكزي ستاندر. اوكي، كنعطيو السميه لهاد الفورم ديالنا، نسميوه كالك باغ اكزومبل، كالك. من بعد كنجيو هنا كناخدو هادي الاولى كنحطوها هنا، الثانيه نهزو هاد الليبل البلاصه اللي غتبان فيها العمليه، كنهزو خصنا 4 البوطونات، الاول ديال الزائد، الثاني ديال الناقص، الثالث ديال القسمه، والرابع ديال الضرب. غادي نقصو هادشي كامل باش يجي هو هذاك خفيف وظريف، وغادي نزيدو شي بوطون، نزيدو شي تكست بوكس نيت ديال لا ريزولتا، نزيدو 2 بوطونات، واحد ديال اللي غادي يمسح لينا داكشي اللي كاين في المربعات، والاخر ديال سورتير اكزيت بروغرام. اوكي، دابا غادي نحيدو الكتبه اللي كاينه في تكست واحد، كنمشيو للتكست كنحيدو الليبل، كنمشيو للكابشن كنحيدو تكست جوج، تكست كنحيدو. الكوموند الاولى غنبدلوها ونديرو فيها الزائد، الكوموند الثانيه غادي نبدلوها ونديرو فيها ناقص، الكوموند الثالثه غنبدلوها ونديرو فيها المضروب، ولا من الاحسن نديرو فيها اكس، والكوموند الرابعه نبدلوها ونديرو فيها القسمه، من الاحسن هاد النسبه المئويه. من بعد تكست 3 كنقصو غنحيدو داكشي اللي فيها، وهادي كنكبروها شويه هي وهادي، هادي كنديرو فيها كلير، وهادي كنديرو فيها سورتير. اوكي، دابا غنديرو لي كوموند ديالنا. اول حاجه غادي نردو هاد الفورم هذا فيكس، يعني ما يتكبرش، يبقى ديما فيكس. وهاد القضيه كنديروها هنا، كنعزلو الفورم ديالنا وكنجيو سيزابل، كنعزلو فيكس سينجل، كنجيو كنلقاوه ولا فيكس. دابا غنديرو لي كوموند ديالنا، بالنسبه للزائد كنكليكو 2 خطرات وكنديرو هادشي. بالنسبه للليبل نمبر 1 دوت كابشن كيمشي ليه الزائد، حيت دابا كنمشي بين دوكيومنت، والعمليه كتكون تكست 3 بوين تكست reçoit la valeur val de texte 1 بوين تكست بين قوسين زائد val تكست 2 بوين تكست، نسدو القوس. دابا هاد العمليه هي اللي غتكرر في جميع لي بوطون الاخرين. كنكوبيوها وكنرجعوا للواجهه ديالنا، كنضغطوا على الناقص، كنكوليو داكشي وكنبدلو الزائد، كنديرو بلاصتو ناقص هنا هنا. اوبيراسيون بالنسبه للمضروب ما كنديروش دابا اكس هنا، كنديرو في اكس حيت داكشي اللي بغيناه يبان في الكابشن، وهنا كنديرو مضروبه كما كيعرفها الكمبيوتر. كنجيو لهنا بقى لينا القسمه، كنكليكو على 2 خطرات كولي
كنبدلوها كنديرو فيها هذه، والاخرى كنديرو فيها القسمه كما كيعرفها الحاسوب ديالنا. بقى عندنا دابا السورتير ديال السورتير راكم عارفينها، وهي اند وكيبقى لينا ديال كلير تكست. كلير يعني مسح داكشي اللي كاين ورد ليا للسوغي للفوق. تكست واحد بوان تكست غوسوا دوكيوت، تكست جوج بوان تكست غوسوا دوكيوت، مايم واحد بوان كابشن غوسوا دوكيوت. شنو بقى دابا؟ تكست 3 ديال النتيجة، تكست 3 بوان تكست غوسوا كابشن. وغادي نديرو تكست واحد بوان سيت فوكس، سيت فوكس. دابا غادي نجيو نديرو تجربة. عشرة زائد 110، هي عطاتنا ريزولت. غنديرو ناقص 90 مضروب 1000 مقسوم فاصلة واحد. نشوفو هاد البوطون هذا واش خدام ليه كلير، وهو الصورة رجعت للفوق. سورتيغ البروغرام خرج. جاري. شكرا للمتابعة، وما تنساوش الموقع ديالنا هو ماستر كو. يلا تهلاو.